تعال تشوف كيفاش غادي نخدم معك هذا الموديل الامازيغي الرائع. كيف ما كتشاهدوا كنخدموا السيفه ديالنا col V. هذه يمكن لك تخدمها في col داير، يمكن لك تخدمها في col مربع، ولكن كتجي رائعة في هذا ال col هذا col V بهذا الشكل هذا. هنا كندوزو الخياطة الثانية ديالنا، هنا كنهبطوا بال col ديالنا شحال ما بغينا في الطول، وهاد المثلثات كنديروا واحد جوج اللي بغينا في الطول ديال الصدر. كيف ما كتشوفوا يمكن يكون ديروا الاحمر مع الاخضر والاصفر، ولا الابيض ولا الازرق، على حسب اللون اللي عندكم في السفيفه والالوان اللي غتخدموا بهم في القيطان. هنا كنديروا هاد القيطان هذا الاخضر كيف ما كتشاهدوا هو الاول عادي، من بعد كنتبعوه القيطان الاصفر كيف ما كتشاهدوا. هنا كنديروا به هاد الرشمه هادي اللي مولف كنخدمها معكم في الفيديوهات، كتجي زوينة وكتجي رائعة في الموديلات ديالنا. قبل كل شيء تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر، عاود الفيديو باش تفهم الفكرة وتفهم كيفاش كنخدموا، بارطاجي الفيديو باش تعمل فائدة، كلشي يستافد. الدل على الخير كفاعله. خلي لينا تعليق، خلي لينا j'aime. الفيديو واضح، نتمنى يوصلكم بالطريقة اللي بغيت توصلكم الفكرة بالشكل اللي بغيت انايا. هذا هو الموديل ديالنا، كنزيدو هاد الشوشات هادو بهاد الطريقة كتعطي واحد الجمالية للفيديو. الى اللقاء.